السلام عليكم اخوان، كنتمناو تكونوا بخير وعلى خير. ها المعز ديال l'alpine اللي قلت لكم، المعزات ها هما، راه فيهم اللي ضارة قريبه تولد، فيهم اللي باقا بعيده، فيهم اللي كتحلب، فيهم اللي ثنيه، فيهم اللي رباعيه، فيهم اللي يلاه جابوا الجموع. مرشومات كاملين، كاع المعزات راهم مرشومين، ها هما كيبانوا هنا كياكلوا. ها المعزات هما هادو، كلهم مرشوم انوك. فيهم اللي يلا عمرات مؤخرا، فيها اللي باقا لها سيمانه وتولد. ها كاع فرطاسات فيهم مع الجات اللي بالكرون ديالهم، ها هما مرشومات كاملين، ها هما كتشوفوا فيهم كاملات. ها المعزات هما هادو، راهم باقيين صغارات كلهم. واللي بغى شي حاجة يجي يتواصل معايا، انا غادي نخلي النمرة. المكان راه بني ملال. تبارك الله كلهم زينين، اللهم بارك. دروعه زينين تبارك الله، سلعه زينة تبارك الله، اللهم بارك. هانتوما كتشوفوا فيهم، فيهم شي وحدات باقا تعاجد عاد نيات، كلهم باقيين صغار. انا غادي نوريكم الجديات حتى هما مطبوعات انوك، انا غادي ندوز لعندهم. ها الجديات ها هما، الجديات كلهم راه كاينه 20 وحده مطبوعة انوك، كلها سنان الحليب. ها الذكور ها واحد حتى هو مطبوع انوك، راه رابطين على حساب الجديات باش ما يلقحهمش. راجلي الاخر راه فين كاين حتى هو. الجديات راه كلهم انوك، نجمه وسيري سنان الحليب كاملين، ما هما كتشوفوا فيهم كاملين، اللهم بارك. اللي بغى شي حاجة يتواصل معايا، النمرة انا غادي نحطها لكم. المكان راه بني ملال. الجديات راه كلهم سلعه زوينة، اللهم بارك. الجديات راه كلهم سنان الحليب، الجديد هو راه سنان الحليب. الجديات راه كاملين سنان الحليب هما كتشوفوا فيهم. حنا شدينا فيديو باش يبانوا واضحات. كلهم سنان الحليب الجديات. هذا راه الذكر سنان الحليب تا هو راه مرشوم، كلهم مرشومين بالنجمه والسيري، كلهم انوك. هانتوما كتشوفوا فيهم. انا غادي نرجع نعاود لعند المعزات. ها المعزات ها هما، هذه اللي كتشوف فيا راه باقا عتنيه، كاينه اللي رباعية، هذه راه دار قريبه تولد، ها هي لا بدات كترخيصها بقريبه تولد الحمد لله. والاخرينات راه كاين اللي باقيين كيحلبوا، اللهم بارك. النمرة ديالي انا غادي نحطها لكم، 06 66 30 14 25، 06 66 30 14 25. اللي بغى شي حاجة مرحبا. ها هما كاينين المعزات مرشومات وكاينين جديات مرشومين، اللي بغى شي حاجة مرحبا.